Mesdames et messieurs, bonsoir. Votre téléjournal de la semaine. خاف يطلع عليك. Une semaine de plus. Que s'est-il passé entre-temps? Voici les news de la semaine écoulée. Dans notre précédente édition, on s'est attelé à descendre la falaise d'Amen Tan pour découvrir la beauté de l'oasis en contrebas et entendre le bruit du ruissellement de l'eau de l'oued. Aujourd'hui nous faisons le chemin inverse pour remonter la falaise et retourner à notre point de départ non sans s'être arrêté aux diverses curiosités attachées à la vie des habitants de ces lieux et à leur génie créateur. Suivez et découvrez avec nous. ما دخلتش. Normal كي دخلت اليوم قلت لك هذاك النهار كيروح انا قلت راح نجي شوف كنت في المطار. هي هذيك بها بوديسيون كريس. شوف qu'est-ce se sont pas dépensés les pauvres هذو. Pour faire هاد الخدمه هذه. ايه شوف شوف. C'est le gabionnage هذا بكري manuel ما فيها لا والو. ايه شوف. كلش بان وشوف. C'est un gabionnage manuel صح. Les résultats, ou les résultats de tout ça. قول لي علاش؟ قول له pas disqualifier le chef تاعو. كي تجيب هنا تقول له تاجير ما كان والو par rapport للجهه هذه. تقول له كيف رجعت هكا ال circuit normalement. ال circuit هذيك ما عندها حتى تاريخ. يزيد يطلعوه هيك. شوف هذا يدير هيك والله كيلومتر واحد. ولا تقول له هذيك ال perché. On s'est permis justement de laisser des traces. ناكلوا بزاف ولا يهودي الدماغ يدور. عاود دير لكم كيف يجيب عيطوا التليفون، عاود دار لك، راح ندير له، دار لك، راح ندير له. السكر انتر انتر. ما كاينش واحد. هذا نديرو في الحس. من ثم طلعنا هيك يا اخي، جينا من اللي بل منا هي منا جينا الصدق. من هنا روح لهيك، روح لهيك. منا. On crache les boyaux نتاعنا. لقيت la piste ولا مازال؟ مازال ما لقيتهاش. دار الفرن، دار الفرن. On remonte. يا اخي الله يرحمه. C'est refait en mieux. اه mieux, mieux. ما قلناش عليها. ها كمال واش راك؟ ها d'accord صح OK صح احنا جايين صح. قال لك احنا في الطوموبيل ما تحوسوش علينا. الله هو لو كان بعد في الطوموبيل عندك انت تعيا ودير accident اليوم. قبيل راح تجلسي بالصباط ولا راح. Il y avait des étages. هذاك راهي او او كان محلول، كان محلول. دز دز كاش ما نصوروا حاجه مليحه. خاف يطيح عليك. ايه شو ال porte-manteau شو. ايه شفت exactement يعلقوا فيها القش. porte برنوس. برنوس اي porte برنوس وقندوره. وشوف الباب هذاك وين يصب. شفت اللي يخرج تما وين يروح. يا اخي شفت كل شيء هذا. والله غير c'est incroyable. شوف ها c'est incroyable. شوف الثق كيفاش. ايه شوف. هذا راه كيما couloir هذا. C'est formidable. نديرو avalanche ثاني. Ah oui. نديرو avalanche. بسم الله. جرب مليح الحجرة هذا باش تتحرك. Voilà. والله غير جبت. C'est le premier étage هذا ولا cheminée هذيك. ايه شوف. كي هربت لقيت واحد الحيط زوم المراية هكا في النص، دخلت نزلت نقز انا كي شرح طول هاك اللي لا ميك يطول فيراج. انا هربت كاين واحد الحيط هكا زوم المحيط في النص كبير كبير كبير، دخلت له ورا الحيط هذا وين كي طالع هنا في الجهة هذه، هربت الكبش هذاك كان يعطيك يكسرك. شوف اوه شافني قد بدا عطى له رجليه، هربت دخلت له واحد. Donc كي يدير هكاك معناها C'est bon. يشارج كيما l'autoroute. كي هو Même le moteur charge. Le moteur le groupe. انا بالك هما هوليدي يجيبوا الى مبيع قبل العيد اللي نسي يجيبوا له واحد ولا هو براسه واحد يلعب معاه المال هو يعاود يسخر كي تسخر وتافونسي يدير كيفك. ما يتبعوا في الجرة سيدهم لي باري تاعهم. Regarde, on fait demi-tour là, c'est petit. Hein? كيما شحال مع صباطو لازم تلقى الحرشه سبحان الله. لا ni piliers ni حديد ni ها. هذه هي dégradable صح. ايه. Quand ça tombe en ruine, tu n'as rien à récupérer. ها الحجر وين اصلا. هذا ما كان. Le bois, c'est la forêt. هذاك اللي يخدم يصور وحده النهار في اللوحه. هذه salle de classe إيه. هذه راهي هذا الجيل كانوا يصوروا هنا كما قال. ها. وساعة ساعة يديروا زردة. ايه le symbole, c'est le symbole تاع امازيغ. ايوا voilà. حاوليك هنا. يجيبوا الشماعة، يجيبوا يبخروا هنا. هنا حاله ما كاين risque. بكري كان منظم. راح باينه بلي منظم مادام دخلت فيه la peinture c'est نخدموها, c'est-à-dire ils ont essayé de sauver la chose et ils ont fait ça. هذه c'est récent، هذه التلباس هذا. إيه. تاع peut-être les années 50 quand même pas. Si si. فيها الجيل هكا. لا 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 لا، ils ont restauré, c'est-à-dire كان الحجر كان هذا كان وهذه لا زادوا لبسوا هذا. كانوا. Est-ce que كانت exploité في les années 80 من القرن من القرن دري الله يسرح. خلاوها كانت تكزيستي قديمه وراحوا خلاوها كيما راهي، ربي يسترها ما طاحتش هذه هي. Je suis sûr باللي يجي يروح نهار يجي نهار وين. Si. Il faut ايه. Décision politique d'abord, du courage, deuxièmement décision. شوف لو كان يجيبوا des experts يقولوا لنا هذا المبان واش من date واش من جهه. ايه bien sûr. يقول لك par exemple خرجنا. منا la peinture ما كانتش en telle date العشيه ولا العشيه. هذا الالمان هم يضربوا ويشتروا. هذه وش هي هذه؟ تاع زنبيل هذا. ها. تاع يلبسوهم. هي السلاح هي السلاح. إيه، هاي الصباط تاع بكري. هاو. الصباط تاع بكري هذا تاع بكري. هاو. بالحلفه. بالحلفة. هاو. شفت صاحبي شفت. هاو الصباط. وهذا ثاني efficace 20 سنه ما يتحركش. إيه. هذا تسمى هاي البلغه هذيك والله يجوز البلغه والله. منين الخرشة هذه؟ جبت هذاك التابلو. ما جبتوش، ما طلعتش الاشياء. هذه دار sauvegardée. راني نشوف هاي. حاجة هنا هي. شوف. انا déjà remarqué انا شفت. شوف ها. ما لعبتش. والله يا سيدي هذه حاجة. mais je sens حاجة normale. تشم. ها. دار sauvegardée هذه. صديقك يعني ديال يا بعد على بالك طيبين تلقى الارض نتاعها. الارض نتاعها طيبة. حاب يصور منها. ايه. ما كانش تحت، ما كانش فرق داير تحت. الريحة نتاع العرعار. الريحة نتاع العرعار. بكري الطريق هذه كانت tunnel طوب. ايه شوف. هاي تحت. هذه في التسعينات كانت مليحة. شوف في 93 94. خرجوا منا ولا؟ هاي نخرجوا منا نديروا هاك عند l'école ونجي. اسمع هنا اللي دخل يقعد هنا. احنا هذه اليوم ما يكونش البيت. لا شيء يدور. سهلة سهلة ما حسين اللي يشتي الغيران ويقعد يحسن. والله الحيط هذاك هذا كيفاش كان يطالب. ايه شوف. sûrement كانوا des escaliers en bois من هكا. هاو عنده couloir هاو. ايه شوف. هذا عنده couloir يروح bloc ل bloc كيما هذيك. يروح la terrasse. يروح la la terrasse. Attention. عندك كل صاحبك. هاو عنده الهندي الداخل، هاو الطوالات تاعهم. هذه طوالات هذه. وتقاردي الماء مازال خضرة مليح. شفت. إيه هذا كي تاكل بالهندي هذا خطير. ما عندهاش بزاف يا كاتو ضربتها انا toujours une toilette de ce côté, une autre de ce côté. وهذيك ديما شوف عندها واحد 4 5 jours شفتها. هذه جديدة. ماشي هو. يعني شوف او غير مدريه بالدماغ قنطاس بالدماغ. هذو يديروا فيه الحل بكري. الحل هيه. الحل هيه. منين الخرجه حكيم؟ عندنا البيت عندنا منين انت الخرجه؟ من؟ J'avais la chance d'avoir صاحبي مالي بلادي نعرف الطريق. GPS تاعك اوكي فارو. هذا c'est le GPS. ها هو كان GPS. بونتالاميس. ما خليتش برك les panneaux، عندنا des panneaux تبى تروح ليه تشوف. هاو عندك هذه لا عندك هاو 3 2 شت 200 متر كاين virage. ما قريتهاش مليح برك. ولا غلب تدخل. لا. ولا غلطت عندنا هنا وين تروبوزي. نخلي انا l'origine ونروح نتبع l'appareil. L'essentiel عندنا les panneaux قرابك. شوف شوف كيفاش كانوا يطلع الفوق، هاو منين يطلع يطلع منه من. ايه شوف. هذا هو اللي يقول لك l'autosuffisance. يهبط النخلة يقص. خطينا جينا زلاميت وما كاينش importation. من اسطنبول ما نشعلوش النار. Y a pas d'importation، كلش local. يهبط من تحت في الجنان يجي تراب منا الحجرة منا. يديه la pétrolière يديه. كلش local. صحيح صحيح c'est normal. ايه قرعه تاع زيت يعطيها هكا يشرب هذا السلكو. وهذه وين جابها هنا. خرجنا برك بدا البيطون. هذا regard هذا. ايه البيطون. هذا regard كان واحد ساكن هنا دخلوا له الزيكو حاجة. كان local درك ولاو ال regard هذا تاع وين غزال قضية l'équipe 2014 كل هو هو جا ورث برك. كي عندنا برك. لا je suis un connaisseur en football. حاليلوزيتش. اسمع شوف تعرف شنو نعاودو نديو عليه نبيعو في ال siège. ايه. هادو نديو. نحطو قدام ال CEM بن باديس. لا لا اللي نحطوا العرض في ال siège. Voilà. اللي يبغي يشري نقولوا له ها راح ليه. هاو السيد هذاك. حط كروسه ثم مولا شير مولا تاع بوزينه. Allez, il faut décompresser un peu. Enfilez bien vos chaussures et entrez de plein pied dans la piste des Rahabas et suivez bien le rythme car c'est trop accéléré. لا اله الا الله. Voilà, nous arrivons au terme de notre journal, nous vous remercions pour votre attention et vous donnons rendez-vous à jeudi prochain, Inch'Allah.